شلونكم؟ ما دام النت قوي تعالوا شوي خلينا نطق لنا game، جيمين اونلاين. تركت اللعبة تقريبا مدة سنة او سنتين ما اعرف، طبيت على اللعبة كلش ما اندل بيها، تركت اللعبة بسبب الانترنت. خلينا نشوف والله التشكيلة كالآتي: مبابي، رونالدينيو، ميسي، بيدري. ممتازة، لا بأس بها، لا بأس بها. من عندنا هنا؟ المهم ما لنا غرض بهاي السوالف كلها، خلينا نطب نطق لنا game online ما دام شوية النت زين. يلا اخيرا لقيت الاونلاين، يعني صار لي ساعة، يعني تخيل انا من قد ما ناسي اللعبة وصار لي قد ما طاب عليها حتى الاونلاين ناسي منين اطبله. ماكو، قسم بالله ما ادري صايرة اللعبة كابتن ماجد وما ادري شنو، ما تدري شنو الوضع. شوف خطته: اندريك، فينيسيوس، ريفالدو، مبابي. والله خطته قوية الولد، وانا صار لي هواي ما لاعب، هسه يكضني يغسلني غسلة من هاي الزينة مرتبة. هذا اول game online، يعني تخيل صار لي سنتين ما لاعب والعب اول game online. يا ساتر يا ساتر استر، خلينا نجرب ونشوف والله. يلا اولك طاب حامل ولد بويوي. بيدري التيكي والتاكا والبارسا وليفاندوسكي بالراس، يا الهي واخيرا سجلت جول. والله اللعبة بيها باب وجواب، بس جاي تعلق، جاي تعلق بسبب النت، يعني جاي يصير بيها تقطيع قوي. ابلع يا عمي ابلع ابلع، جايك واحد صار له سنتين ما لاعب ولك جاي شاقه، اوقف ولك عمي جاي شاقه. روح لامين، روح ليمال، روح يمال، جود بلينغهام رايح على الكرة، رايح على ليفا بالراس، يا ربع ابلع من عمك الثاني ولك ابلع ابلع. رجع لكم ملك البيس، اقوى لاعب بالبيس اريده. يلا صار لي سنتين ما لاعب وجاي اردهايط على الوادم كلها. انت صار لك ايش قد تلعب وانا اجي على الحاضر اغلبك، يعني ليش؟ ميل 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 وغير ميليتاو. لا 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 جاي الشاقة، لا لا بشرفك بشرفك ميليتاو، يعني انت مطي يا اخي، ماكو هيك استوى مدحتك. لا بروح امك شيلها ولك شيلها ولك ولك اشتهرنا ولك يا والله ابو علي رجع علي بدقيقتين، خرب خرب اللعبة. اي والله ليفا بيدري وبيدري رايح على الكرة، رايح على ليفا، وين بلينغهام يا رب ولك ابلع ولك ولك جايك من بعيد انا ولك جايك جايك بيك بخت منك تقطع، خاف انت لو ما النت تقدر تسجل عليه جولين. لا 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 يا اخ قسم بالله ماكو هيك اهداف يا اخي، والله اهدافه كلهن بسبب النت، النت ضعيف يا اخي. الساعة ب8 الصبح، يعني شو وقت تلعب؟ بس قل لي شو وقت تلعب؟ ماكو هيك قسم بالله ماكو هيك. شيلها ولك عمي قلب النتيجة علينا يا رب. احتفل ايه احتفل احتفل اللهم اني صائم يا اخي. قلت له ما النت هيك تسوي والله ما يصير هيك والله، يعني الساعة ب8 شو وقت تلعب؟ بس قل لي. ايه ايه والله ماكو هيك جول علي. ابلع يلا ابلع ابلع ولك ماكو هيك جول، ولك هذا جول للتاريخ. عاشت ايدك على هاي التمريرة يا اخي، قواله ميتة قواله ميتة، شلون تجي هيك جول؟ ماكو هيك يا اخي، دروح. بال lost time جاب الجول. بعد دقيقة. ليه صفرت؟ انت مو منطي 5 دقائق؟ استغفر الله. خسرنا ال game الاول، بس يا ولد يعني انا معذور، يعني اول game ويعني غياب سنتين ما لعب اللعبة، فيعني معذور 100% معذور. شفتوا الاخطاء انتم، جيبه جيبه، ما ادري شنو الوضع، فمعذور انا اليوم يا ولد، رحمة لوالديكم. خلينا على هاي التشكيلة، يلا نطب. ها تشزني، ها جاي يسوي؟ ماكو هيج جول يا اخي، والله ماكو هيج جول. يعني انا ما اعرف جاي يطلع الحارس وما ادري لو شني، ما تدري شنو الوضع والله، من قد ما صار لي قد ما لعب اللعبة. باع الحارس، باع الحارس هون. والله ما شايت، والله جاي احرك الشاشة والله. بعد ما ادري هي اللعبة ما ادري صاير بيها، ادري هو شات لو ناول. يا اخي والله ماكو هيك. علي حلوة حلوة، راح جريزمان. ولكم عمي قولوا حتى شوية نفسيتي ترتاح. ما شاء الله ختمها بجول رابع ونخسر 4-0. ان شاء الله تكونون يا ولد استمتعتوا بهاي الجيمين، لين جيمين يخبلن اثنيناتن خسارة. والله ما اعرف يا ولد، ما شو تقولون، استمر العب على هذا النت لو ما استمر؟ لين نت حشاكم زبالة، ما اعرف شو وقت العب. عود لعبت الساعة ب8 الصبح، انا مود شوية النت يقوى واطلع لي game جيمين حلوات وممتعات، لكن للأسف خسرنا الجيمين. وبالاخير لا تنسونا من ال like والاشتراك بالقناة وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل جديد. في الله.